السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني وأخواتي في قناتي وقناتكم أخبار وأفكار. الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم هو il famoso Family Act. هذا الفاميلي اكت هو واحد القانون اللي دار يعني النساء اللي عندهم الوليدات، ماشي غير النساء حتى الآباء، اللي كيضمن حقوق الأبناء. يعني تقريبا بحال المنظومة اللي متبعين في فرنسا، في بلجيكا وفي ألمانيا. أجي نشوفوا مع بعض هذا المرسوم اللي وضعوه يعني جوزيبي كونتي بمساعدة يعني الوزيرة ديال الأسرة وبعض البرلمانيين الآخرين. يعني كيف ما كتشوفوا إخواني وأخواتي من العنوان Varato il Family Act Conte, strumento per conciliare la famiglia al lavoro soprattutto per le donne. يعني هاد الفاميلي اكت دار بالدرجه الاولى على حساب هذوك الامهات اللي مساكن ما كياخذوش مستحقاتهم على الاولاد، اولا بالاحرى يعني كيحاولوا يتجنبوا انهم يولدوا باش ما تضيعش منهم الخدمه. فهو دار واحد ميزانيه تقاربيه باش يخول كاع الامهات اللي يخدموا وفي نفس الوقت يعني باش يديروا الوليدات. اجيو نشوفوا شنو هما اهم الحاجات اللي جا بهم هذا القانون. Approvato dal Consiglio dei Ministri, il provvedimento prevede assegni universali, contributi per asili, nidi. Tra le novità previste paternità più lunga e indennità integrata per le mamme lavoratrici. يعني هذا ماشي غير واحد الكونتريبوت، يعني ماشي غير واحد المساعدة مادية، فهي أيضا غتكون تسهل المأمورية بالنسبة للأمهات العاملات، يعني يقدروا يستغلوه باش يخلصوا ليازيلي لنيدي، باش يكون عندهم ايام بزاف باش يجلسوا مع وليداتهم. وايضا الاباء يعني غيتعطى لهم شهريا واحد اونطوط ديال الايام باش الا بغاو يديروا الكولوكوي. حنا غنشوفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا في الديتاليو. Il Family Act, un pacchetto di misure a sostegno delle famiglie redatto dalla ministra delle pari opportunità إلينا بونيتي. يعني هاد إلينا بونيتي كانت دائما من البداية وهي كتنادي بهاد المشروع، يعني كتقول لهم علاش الناس كيهاجروا من إيطاليا. وصراحة إلا جينا نفكروا أغلب الناس اللي مشاو لفرنسا وبلجيكا ولا في ألمانيا مشاو على قبل الوليدات. يعني هنا للأسف الإنسان ما كيستحقش، ما كياخذش مستحقات اللي خاص ياخذها على وليداته، كيعطوك شي حاجة اللي ما كافية حتى الحاجة صراحة. المهم tra le misure principali del sostegno delle famiglie istituisce l'assegno universale per i figli. Tra i punti fondamentali il contributo per la rete dei nidi e materna anche al 100%. يعني كيقدر يخلصوا لك بحال تقول الشهريه ديال لازيلو نيدو ولا لا سكولا ماتيرنا اللي هي لازيلو حتى 100%. الكونجيدو بير نيو بابا كي سالي 10 جورني. هاد الكونجيدو ديال نيو بابا يعني الاباء اللي عندهم وليدات يعني في اقل من 18 سنه، فعندهم الحق 10 ايام انهم يمشيو يحضروا كيف ما قلت لكم يكولوكوي. هما قالوا هنيت هنايا usate anche per andare a parlare con professori una indennità integrata per le mamme in rientro dal congedo. Un sogno grande ha iniziato da una Leopolda. يعني هذا حلم لربما كان في الماضي، ولكن الحمد لله الآن تحول وأصبح حقيقة. Al termine del Consiglio dei Ministri anche il Premier Conti ha commentato il provvedimento. يعني كونتي مني سالوا هاد المرسوم قال لهم بأنه هذا sostituirà la genitorialità e servirà a contrastare la dinamità favorire della crescita dei bambini. كيف ما كيعرف الكل ان هرم الاعمار في ايطاليا طاغيه عليه الشيخوخه، يعني ديك لا بيراميدي ديال لا ميديا ديال لا بوبولاسيون. للاسف في الطاليان كاين الناس الكبار بزاف، واخا يعني كورونا ماتوا مساكن بزاف وداكشي، ولكن طاغيه عليه الشيخوخه. الشعب الايطالي شعب اللي ما كيولدش بزاف، يعني كيولد ولد واحد ولا كيقدروا ما يولدوش كاع. فهو بحال بغى يعاونهم ان انا غنعطيكم مثلا شهريا غتخلصوا على هاد الولد القدا والقدا باش يزعمهم انهم يولدوا اكثر. L'approvazione del Family Act è stata però proceduta nel pomeriggio della polemica tra Italia Viva. يعني كان واحد النوع ديال التعارض ما بين ايطاليا فيفا والبي دي. يعني كل واحد شنو كان تيقول، يعني كل واحد كيقول الراي ديالو، ولكن في الاخير راهم لقاو واحد لاكوردو يعني اللي مزيان الكل شيء.
il già lo prosegue se il Family Act è passato all'assegno universale. Il governo dovrà adottare entro il 30 novembre un decreto legislativo ed istituzionale sull'assegno universale e riordine di tutte le misure di sostegno economico per i figli a carico. يعني هما قالوا لي مودي ربما الا درتو هاد المساعدات فانتوما خاصكم تزيدوا يعني تطلعوا من الثمن اللي غادي بحال غياخذوا يبريستيتو من الاتحاد الاوروبي. هما دائما كيبغيو يديروا العصا في الرويضه وصافي، يعني ما كاينش شي حاجه اللي كيف ما تيقولوا الكنازه انا يدور ميت فار، يعني ما كاين حتى حاجه، غير هما كيبغيو يفرضوا الراي ديالهم وصافي. Ma guardiamo nel dettaglio cosa prevede a proposta dell'assegno. Verrà dato a tutti i nuclei familiari con figli a carico، يعني قال لي عندهم أولاد a carico a un importo minimo per tutti i nuclei familiari con uno o più figli، يعني واحد القدر الوليدات. Viene aggiunta una quota variata determinata per scaglione sull'indicatore della situazione economica، يعني إلا كان ليزي هابط بزاف فغتكون واحد النسبة زايدة. Viene erogato mensilmente، يعني كل شهر بنادم غيقدر ياخد يا اما بدينارو ولا او ريكونوشيمنت دي اون كريديتو فيسكالي، ولا مثلا الا كان عندك خاصك تخلص شي دابيت ولا شي حاجه فهما كيسكاليوه لك. اي اتريبويتو بير ciascun figlio o figlia fino a 18 anni، يعني الحمد لله هاد الكونتريبوتو ما غاديش ساليش الولد ولا البنت يديروا 18 سنه. In caso di figlia o figlio successivo al secondo, l'importo dell'assegno universale è maggiorato del 20%. يعني بالنسبة للناس اللي عندهم من مثلا ولد واحد اون كونتو، إلا مثلا عندهم جوج ولاد أو ثلاثة مثلا، بالنسبة للثاني فكتزادك 20% على حساب الخلاص ديال الأول. L'assegno non concorre a formato il reddito complessivo، يعني ما عندوش علاقة بأن الريديتو طالع الريديتو، يعني مثلا لربما غيديروا واحد الليميتي اللي مثلا اللي كيفاتوري واحد الطوط لي بزاف غادي يكون عنده مثلا اون طوط، ولكن ما عندوش علاقة بالريديتو ينسي. L'assegno non rileva il calcolo del reddito ai fini di riconoscimento delle prestazioni del welfare. بالنسبة إخواني وأخواتي، هاد الويلفار هو واحد المساعدات، واحد ديباني اللي يكون بنادم كيستافد منهم ديجا. هاد l'assegno nell'erogazione si tiene conto che l'età dei figli a carico l'assegno incrementato per ciascun figlio o figlio con disabilità، يعني بالنسبة للحد الأدنى للعمر فاللي عنده ولد أو بنت عنده أي نوع من أنواع الإعاقة فما كاينش واحد لي محدود، يعني كيبقى ياخذ هذاك الريمبورسو. واحد ستار اللي هنا نسيتو هو انها الام الحامله عندها الحق تستافد من هاد لاسينيو من 7 شهور ديال الحمل، يعني مني تكون عندها دال 7 مميزي عندها الحق تستافد من هاد لاسينيو. C'è un articolo AOC per le donne e le mamme le più svantaggiate, quelle che il più delle volte pagano un prezzo altissimo alla nascita di un figlio fino all'abbandono del posto di lavoro. هذا بالنسبة للأمهات مساكن اللي كيفاش كيولدوا بحكم أنه كيبقاو كل مرة غاديين جايين هذا مريض هذا، فهما كي يعني كيضطروا أنهم يخرجوا من الخدمة ديالهم. Proprio per contrastare questa norma il DDD Famiglia norma l'articolo 5 la delega del governo per incentivare il lavoro delle madri e l'armonizzazione dei tempi. Tra le norme più significative è che il governo punta a introdurre, c'è quella che prevede una identità integrata di retribuzione per le madri lavoratrici erogata dall'INPS. يعني بالنسبة للأمهات اللي خدامين واللي عندهم مساكن الوليدات، يعني كل مرة خاصهم يجلسوا كل مرة خاصهم يخدموا داكشي، فالليمبس غيكون عندهم واحد اون كونتريبوتو ان بيو ريسبيتو الاخرين. وحاجه اخرى انها مثلا الا جاتها مثلا شي مكالمه ولا الدري مثلا عنده شي مشكل ولا عيطت ليها المدرسه على غفله، فهي واخا تخرج من الخدمه راها بحال خدامه، يعني عندها واحد لا كوبرتورا سوشيالي، يعني كتخلص ماشي محسوبه بانه خرجت مثلا ساعات المكانه ديك الساعه ما محسوباش، لا اللي كتعطيها التعويض اولا بالاحرى يعني بحال كينقصوا من الكونتريبوتو ديال هذاك داتور ديال لاور، يعني هي كتعرف غير الخلصه ديالها راه غتشدها. خرجت من الخدمه بسبب يعني شي اورجانس ولا شي حاجه اولا ما خرجتش فهي الستيبانديو يعني ديك الخلصه الشهريه كتبقى دائما. Per varare l'assegno
universale, governo e Parlamento abrogheranno tutte le attuali prestazioni per la famiglia. Circa 16 miliardi sarebbero tolti a detrazioni, assegni e bonus messi all'assegno universale. C'è il rischio che le famiglie con reddito medio-basso prendano meno. Per evitare che la riforma sia per migliaia di famiglie occorre circa 7 miliardi aggiuntivo, e questo è il nodo principale. قالوا بانهم جا خداو بحال تقولوا 16 مليار لهاد المساعدات. لربما العائلات اللي عندهم ريديتو باس ولا شحال غيقدروا يضروا شويه، ولكن هما راه طالبوا بواحد 7 ديال المليار وحدين اخرين باش تكون مساواه يعني حتى في الاعانات اللي غتعطى لهاد الفئه ولهاد الفئه. هادشي اخواني واخواتي كان هو ابرز ما جاء في هاد الفاميلي اكت، يعني هاد لا ريفورما اللي غادي تكون غتضمن بطبيعه الحال بزاف ديال الحقوق، خصوصا ديال العاملات اللي هنا في ايطاليا مضرين بزاف، ما كيشدوش على ولادهم بزاف. كان يعني تيقوني ان بزاف العائلات غادروا الديار الايطاليه، مشاو لفرنسا، مشاو لبلجيكا، حيت تما يعني السوشيال عندهم مزيان، كيعاونوا على الوليدات. ولكن راه الحمد لله يعني الا هاد الفاميلي اكت هما قالوا كحد ادنى 30 في شهر 11 غيطبق، لربما يقدروا يطبقوه حتى اكثر، ولكن الحمد لله مادام هو الدار ودابا غيدارسو في السيناتو وغادي يدوز في لا غازيتا اوفيشالي، ومن بعد غيديروا الديكريتو يعني فينالي باش الناس يقدروا يدفعوا لي دوماندي. نتمنى اخواني واخواتي ان هذا الشيء اللي جيت لكم به اليوم يكون مفيد، وما تنسوش تشاركوا مع احبابكم واصحابكم لتعم الفائده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة. كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.